نعم، لقد تغيرت. أصبحت أقوى بكثير. ما عدت تلك الفتاة الصغيرة الضعيفة مكسورة الجناح. عندما أنظر إلى الخلف أدرك كم حاربت بقوة لأستطيع الانتصار على ذاتي وأغيرها. وها أنا اليوم أكثر صلابة ونضجا. ما عدت أنكسر بسهولة. ما عاد يعنيني إرضاء الآخرين. تعلمت، كبرت وفهمت ألا أكرر نفس الأخطاء القديمة، وأن العقرب الذي لدغني مرة لن يتحول أبدا إلى حمامة سلام. ومن يحكم علي من الخارج حتما لا يعرف حجم الخراب الذي مررت به. فدروس الحياة